السلام عليكم. مرحبا اخي. وعليكم السلام، اهلا وسهلا. انا جاركم بالبناية جديد. ايه على راسي. بدرس هندسة بالجامعة سنة ثانية. اهلا وسهلا، تفضل. ما شاء الله ما شاء الله. هاي الوجبة كلها لك ولا بدك تعمل بناية معك؟ هي بس الي. طب وكم وجبة بتاكل باليوم؟ يعني تقريبا 7. 7؟ استاذ يعني والله انت هيك بتضر حالك، 7 وجبات باليوم مصيبة. طب استاذ، قد ايه سعر الوجبة؟ سعر الوجبة 100 ليرة. 100 ليرة؟ إذا قلنا 100 ضرب 7 باليوم يساوي 700، ضرب 7 بالأسبوع يساوي 4900. استاذي هدول أنت بإمكانك بأسبوع إذا وفرتهم بإمكانك تشتري أحدث آيفون. ما في داعي، في عندي. هذا لإلك؟ طيب خليني أحسب لك إياها بالشهر. إذا قلنا 700 ضرب 30 يساوي 21000. يعني هدول بشهر إذا وفرتهم بإمكانك تشتري هذا الهارلي الحديث. هذا الموتور إلي. شو؟ هذا لإلك؟ ايه نعم. طيب خليني أضرب لك إياها بسنة. إذا قلنا 700 ضرب السنة 360 يوم يساوي 252000. يعني بإمكانك تشتري مثل هي السيارة الحديثة. شو هذا معلم؟ هي السيارة إلي. شو؟ هي السيارة لإلك؟ ايه نعم. ايوه. طيب معلم، حضرتك شو بتشتغل؟ معمل راحة. معمل راحة. طب ما لازمكم عمال تشغلني معكم؟ ما لازم شغيلة. ايوه. طيب خليني احسب لك اياها على 10 سنين. إذا قلنا 700 ضرب 10 سنين يساوي 25,200,000. هدول إذا وفرتهم ب10 سنين بإمكانك تشتري هاي البناية كلها. أنت البيت يلي ساكن فيه من وين اشتريته؟ والله عن طريق هون مكتب عقاري. وبتعرف مين صاحب المكتب؟ لا والله. مين؟ أنا. أنت؟ إيه. هاي البناية اللي وراك بتعرف مين صاحبه؟ لا والله. أنا. كمان أنت صاحبه؟ طيب معلم، معلش آكل معك كم لقمة؟ بيصير، بس البطاطا. صحة. كل بطاطا. من هي معلم شو بطاطا. وحدة. بطاطا.